أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. وما هو إلا ذكر للعالمين. وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة. ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله